pincho a cerrar el mundo. أصدقائي أنا حاليا غادي نضرب لفوق الزريقة مول كايزر إن شاء الله غادي نتسلاو من عندو غادي ناخدو ولد كايزر. شوفوا معنا الفيديو إن شاء الله من المقطع حاليا شوية ديال الدريفت في كازا. ليتس جو ما شاء الله معنا اصدقاء الجمال. شادي يقول جمالك جمال على المالينو اسمه كيزرا وكيزرا اصدقاء. ما شاء الله ما شاء الله اصدقاء. هو كيزر ما كيعرفش كيزرا وكيسمع بها هو كيزرا اصدقاء. اوكي زرع الزرقاء الله يبارك. ها هو الزرقاء هو اللي عنده كيزر. ها هو كيزر الزرقاء الله يبارك اخويا الزرقاء الله يخلي لك الحال. ما شاء الله كايزر اللي مولع المغرب كامل حاليا. ما شاء الله اصدقاء هذه كلمه غادي تبقى مسجله بلاصتين غادي نقولها في حق الكلب. هو اجمل كلب في المغرب كامل اجمل كلب هو هذا. ما شاء الله الله يبارك. هذا العزيز الغالي غادي ناخذوا ليه وليد منو ولدو على قبلو حنا هنا اليوم باش نتولاو ليش مزرقة. ما شاء الله ما شاء الله تحياتي الله يحفظك اخويا. انا قعدت كايزر تبارك الله اخويا تبارك الله الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تشوف لي يومين اخويا الزرق. وما شاء الله تعالوا شوفوا اصدقاء الزغبه صبصحاها اصدقاء. ما شاء الله
زوين اخويا الله يبارك لك اخويا الله يحفظك. شكرا اخويا زراقه ولعتينا الله يحفظك لي. مرحبا بك اخويا. الله يحفظك. اكسيتي ماتشي نيسا اصدقاء نسمعوا دابا الراي ديال الاخوان المولود الراي ديالهم بكايزر. خويا توفيق شنو الراي ديالك بكايزر؟ زين صافا بخير كي داير مزيان الله يحفظك. نقول لك اخويا هذا الطوب هذا مال هذا الطوب اخويا ما شلنا الشاربوني حنايا حتى تبارك الله جابنا قصه ما شاء الله كليب زوان اخويا الزغبه حمراء الزغبه صفراء اخويا هذا السيد هذا جاب لنا كليب شاربوني ما كناش كنصحابو كاين المارين وشاربوني ما شاء الله راه مولع انا راه مربي تاكل مولع المغاربه مولع المغاربه مولع المغاربه في المغرب وبرا المغرب حتى برا المغرب الناس كيشافوه وشكروه شافوا ولادو كيعجبهم ياك ما شاء الله كلشي العبارات حتى باش فيها الكلوخيه شحال تعطيني بالله عطوني 30000 درهم عرفت على مولاه وقال لي يا ودي ما باغيش ليا 30000 درهم لا ما يتباعش 30000 درهم ما تقدرش 30000 درهم الله يحفظك الله يحفظك خويا الزين الف مرحبا الله يحفظك الله يحفظك وشكرا زريقه اللي ولعنا الله يحفظك خويا توفيق زوال عندهم ما شاء الله قهوة ولدو زرعة تحية أكامي خلاص هذا الشبلو هذا الشبلو من هذا الأسد قهوة قهوة دابا شوفوا العائلة ديال كايزر كاملة اليوم صغير ولا نمشي معنا ونوريكم واحد نتيجة بنتو شوفوا واش ما هذا جوج بنات هادي هي بنتو ما شاء الله عائلة ديال كايزر تبارك الله عليك الله يدير الخير عشان اللهم يسر ان شاء الله والخو ما شاء الله جوج بنات هادي هي بنت ما شاء الله